يا مساء السعادة والهنا والسرور والنور على مستمعينا وحبايبنا الكرام. تعالوا كده نتكلم مع بعض ونتكلم شوية في حاجات في متناول ايدينا لعلاج مشكلة في كل البيوت أو في أغلبية البيوت. علاج الشخير. الشخير ده موضوع يعني بيتسبب في طلاق، بيتسبب في مشاكل بين الزوجين، بيتسبب ان انت حتى لو ابنك نايم تحس ان هو نايم وعنده الموضوع ده، تحس ان الموضوع دوت مأزمه. بيتسبب لو انت عند حد وحصل لك الموضوع ده، بتحس ان انت محروج، او انت مثلا عند حد او انت في بيتك وحد بيشخر في البيت، فبحس ان الانسان ده عامل قلق في البيت. تعالوا كده بالراحة خالص نعالج الموضوع ده بسهولة. في ناس اللي عندها الموضوع ده مستديم، ممكن بطريقة بسيطة خالص ان انتوا تجيبوا نقط الانف ديت وتحطوها قبل النوم، ودوت حل بسيط جدا وطبيعي جدا، واستعملوه على طول ان شاء الله مش هتلاقوا الموضوع ده. طيب لو جينا اتكلمنا في الطب النبوي علاج الموضوع ده ايه؟ لو احنا جبنا زيت حبة البركة وجبنا زيت السمسم وزيت النعناع، الزيوت ديت احنا الاول كده زيت حبة البركة وزيت السمسم احنا بنحطهم في قطارة، بنحط المقادير قد بعضها من زيت حبة البركة وزيت السمسم. القطارة اللي هي بتاعة قطرة العين، قطرة المناخير، الكلام ده، وتحط فيها المقدار ده قد المقدار ده اللي انت عايزه، وترجهم مع بعض وتحطهم في مناخيرك عادي جدا. الزيوت دي بتعمل ليونة، الزيوت دي بتعمل ليونة وبتخلي المناخير والسددان اللي فيها، اللي هو سبب ان هو بيبقى إن السددان دوت او تعب الجيوب الانفية او الكلام ده، بيخلي صوت الشخير ده بيطلع. فانت عليك ان انت تعمل حط حبة البركة وزيت السمسم على بعض في قطارة وتستعملهم. وبعد كده زيت النعناع ده بنحطه في حاجة كده زي ازازة صغيرة، بلية دوارة. ان المهم ايه؟ بلية دوارة، يفضل بلية دوارة، علشان انت بزيت النعناع ده هتمشيه على مناخيرك من بره، هتمشيه على جنبين بتوع المناخير من بره. هتبص تلاقيك لو انت عملت الموضوع ده كل يوم قبل النوم هتنسى الحوار ده خالص، وهيتعالج على فكرة، لان انت هتلاقي نفسك بعد كده لو استمريت حتى اسبوع على الموضوع ده ان شاء الله هتلاقي الدنيا اختلفت خالص معاك. الموضوع ده انا عارفة ان هو بيأزم ناس كتير قوي، فده حل مهم جدا. البنات اللي هتتجوز، الشباب اللي هتتجوز، الناس المتجوزة، الأولاد اللي بيمروا بالحالة ديت، ده موضوع مهم جدا وياريت تجربوه وإن شاء الله تدعوا لي. تحياتي سوزان سلطان. اوعى تنسى اللايك والاشتراك في القناة.